السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم إن شاء الله شارك معكم هذا الفيديو ديال هاد الفول. كما كتشاهدوا وجد عندنا الفول وحصدناه، هذا الأواخر ديالو. هانتوما كما كتشاهدوا، حيت الفول ما تيخلفش صافي، كينور كيخرج الثمار صافي كنحشوه. هذا الأواخر ديالو كيبقى عندنا التلتولة هي اللي كتبقى. هانتوما هذا هو الأواخر ديال الفول اللي حصدنا هاد الأيام. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيد للزراعة والدواجن. تهلاو ليا في راسكم.